السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال الماتيماتيك فينونسيير ديال السيمستر 2، فيديو اللي غنشوف فيه إن شاء الله شابتر جديد في الكور ديال الماتيماتيك فينونسيير اللي هما لي زومبران انديفي. دونك أول حاجة غنبداو بها هو الديفينيسيون. شنو كنعني بأمبران انديفي؟ دونك un emprunt individu est un emprunt contracté auprès d'un seul prêteur. يعني emprunt individu واحد l'emprunt اللي كنتسلفوه عند واحد شخص prêteur. Donc l'emprunteur est appelé débiteur، يعني داك الشخص اللي كيتسلف مثلا entreprise ملي تتسلفات هذيك l'entreprise كتسمى débiteur. Et le prêteur الشخص اللي كيسلف qui en général une banque est appelé créancier. Donc بالنسبة لهاد لو رومبورسمون ديال هاد لومبران انديفي سيفيكتيي جينيرالمون باغ دي زانويتي، يعني ان الرومبورسمون ديال لومبران الخلاص ديالو كيكون باغ دي زانويتي، يعني دي فيرسومون دو فان دو بيريود كيكونوا في الاخر ديال البيريود. دونك شاك انويتي، كل انويتي كتكون من جوج ديال لي باغ. انويتي كيكون فيها واحد لاباغ اللي هو لي او رومبورسمون بروبر دو بري، يعني داك الثمن ديال السلف ديال رومبورسمون ديال البري، واحد لاباغ من رومبورسمون ديال لو بري كيتسمى لامورتيسمون. يعني لانويتي راه كتكون فيها لامورتيسمون وكيكون فيها لانتيغي. دونك ان باغ اون باغ لي او رومبورسمون بروبر، يعني الرومبورسمون ديال داك ديت، يعني الباغ ديال الديت اللي كيتخلص دو بري كون سابيل امورتيسمون كنرمزو ليه بام. و ان باغ لي او كو دو لومبران اللي هو لانتيغي اللي كنرمزو له باي. دونك لانويتي راه كتساوي لامورتيسمون زائد لانتيغي. لامورتيسمون هو داك الفراكسيون، داك لاباغ من الديت اللي كيتخلص، يعني كتكون هي من الديت. و لانتيغي راه هو لانتيغي راه باين كيفاش كيتحسب، راه عادي. المهم بالنسبه لامورتيسمون، لا سوم ديال لي زامورتيسمون راه كيساوي لو كابيتال بلاسي ولا لو كابيتال، يعني الكابيتال امبرانتي. لا سوم لي زامورتيسمون هو راه كيساوي لامورتيسمون. شنو هو لامورتيسمون؟ لامورتيسمون سو سون دي بار ديال لو رومبورسمون ديال لو بري، لو كابيتال امبرانتي. يعني ان يجمع لي زامورتيسمون كلهم، لي زامورتيسمون مثلا كتقسم كل عام كتخلص واحد لاباغ، هذيك لاباغ كتسمى امورتيسمون، راه ما داخلش فيها لي زانتيري. يجمع لي زامورتيسمون يعطونا الكابيتال. دونك لومبران انديفي كاين فيه جوج الحالات، كاين لو رومبورسمون اون بليزيور انويتي، يعني ان هاد لومبران يقدر يتخلص بليزيور انويتي، شحال من انويتي، وقدر انه يتخلص ان سول فوا. رومبورسمون اون بليزيور انويتي ولا رومبورسمون ان سول فوا. هاد رومبورسمون ان سول فوا راه ساهل بزاف، هذا داكشي عادي بحال داكشي اللي قرينا، ما كيحتاج حتى شي حاجه. المهم بالنسبه للرومبورسمون اون بليزيور انويتي فيه جوج الحالات، اما كيكون رومبورسمون باغ ان انويتي كونستانت، يعني كل بيريود كل عام كنخلصوا نفس لانويتي كيما ردوا البال، الانويتي اللي فيها لامورتيسمون زائد لي زانتيري. وكاينين كاخرى كتكون رومبورسمون باغ امورتيسمون كونستانت، يعني كل عام ولا كل شهر كتخلص نفس لامورتيسمون، امورتيسمون كونستانت. هذه حاله وهذه حاله. في لو رومبورسمون اون سول فوا فيها جوج الحالات، اما كتكون رومبورسمون دي زانتيغي ا ليشيونس دي بري، يعني حتى يسالي لو بري ليشيونس ديال البري كتخلص كلشي لانتيري كلشي، ولا لو رومبورسمون انيال دي زانويتي، يعني كتخلص كل عام واحد لانتيري. دونك هنا جوج الحالات. نشوفو دابا لو رومبورسمون او بليزيور انويتي. في جوج الحالات، في رومبورسمون باغ انويتي كونستانت وفي رومبورسمون باغ امورتيسمون كونستانت. كلشي غنشوفوه. نبداو بالحاله الاولى، رومبورسمون باغ انويتي كونستانت. دونك لانويتي راه هو الكابيتال امبرانتي فوا لو طو تي على واحد ناقص زائد تي أس ناقص ان هو لو نومبر ديال لي زانويتي ولا البيريود.
l'amortissement. L'amortissement هو l'annuité ناقص l'intérêt. يعني l'amortissement ديال واحد البيريود مثلا بيريود هو l'annuité ناقص l'intérêt de la période. بالنسبة للانتيغي كيفاش كيتحسب؟ l'intérêt ديال واحد البيريود راه هو لو كابيتال ديال البيريود، ولو كابيتال ديال البيريود راه كيساوي لو كابيتال، دونك لو كابيتال ناقص لامورتيسمون ديال البيريود اللي من قبل، لامورتيسمون ديال البيريود اللي من قبل فوا تي. المهم هادشي راه عندي لكم الطابلو وغنشرحو لكم كيفاش تخدموه. دونك الطابلو دامورتيسمون شنو هو؟ طابلو دامورتيسمون هو واحد الطابلو اللي كيعطينا لا ديكومبوزيسيون ديال شاك انويتي، يعني كل انويتي شنو هو لا ديكومبوزيسيون ديالها. يعني هادي انويتي راه داخل فيها لانتيري وداخل فيها l'amortissement، يعني تعطينا décomposition de chaque annuité en amortissement et intérêt. Ainsi, le capital dû après le versement de chaque annuité هو هذا. دونك هاد الطابلو هذا باش تفهموا كيفاش كيتخدم. دونك اول حاجه كنبدا بالكابيتال انيسيال، البيريود الاول كابيتال الاول اللي تسلفنا باغ اكزومبل. لانتيري هي العلاقه ديال لانتيري هو الكابيتال ناقص لامورتيسمون اللي قبل، يعني لامورتيسمون مكايناش كنضربو في لوطو. دونك بنحسب هاد لانتيغي ان كناخد هاد الكابيتال كنضربو في لوطو، لوطو اللي كيعطوني راه باين لانويتي، راه عطينا العلاقه ديال لانويتي كيفاش كتحسب، راه انويتي كونستون، ولا امورتيسمون امورتيسمون ديال البيريود الاولى هو لانويتي ناقص لانتيغي. دونك لو كابيتال ديال ديبيت بيريود ديال بيريود جوج راه هو لو كابيتال، هاد الكابيتال الاول ناقص هاد لامورتيسمون. دونك لو طو دانتيغي لانتيغي راه كيتحسب على هاد لو كابيتال، يعني كناخدو الكابيتال ناقص هاد لامورتيسمون وكنضربو في لوطو. لانويتي راه كتبقى كونستون، لامورتيسمون جوج هي لانويتي ناقص هاد لانتيغي اكسيتيرا، كتبقى تكملو حتى دابا مثلا هاد الكابيتال كا موان هو الكابيتال اللي كان من قبل اللي خرج لينا، كنقصو منو لامورتيسمون ديال العام اللي قبل، ولا انتيغي هو هذا كضربو في لوطو، ولانويتي كتبقى هي ديما كونستون. لامورتيسمون هو لانويتي ناقص لانتيغي وكتبقاو تكملو حتى الان. داكوغ، المهم ناخدو واحد لابليكاسيون ونشرح لكم. ان كابيتال دو 100,000 درهم، الكابيتال كيساوي 100,000 درهم a été emprunté au taux d'intérêt annuel de 10%. Le remboursement s'effectue sous forme de 5 annuités constantes. Dressez le tableau d'amortissement de cet emprunt. Donc ici, on a les informations là. On a le capital emprunté qui s'appelle 100,000 dirhams. On a N كتساوي 5 ans. وعطاونا لو طو دانتيغي تي كيساوي 10%. دونك اول حاجه لانويتي، حيت لانويتي راه كونستونت، نطبقوا العلاقه ديال لانويتي، نحسبوها قبل ما نديرو الطابلو. نحسبوا لانويتي، الانويتي هي العلاقه ديالها هو الكابيتال في لوطو على 1 ناقص 1 زائد تي أس ناقص ان. دونك هي le capital fois لوطو 1 ناقص 1 زائد تي أس ناقص ان. ونعوضو الكابيتال هو 100,000 درهم، نضربها في لوطو فالور ديسيمال 10% 0.1، 1 ناقص 1 زائد 0.1، البريود ان هو 5، دونك أس ناقص 5. دونك غتخرج لنا لويتي كتساوي تقريبا 26,379.75 درهم. هذه هي لانويتي، سي اون انويتي كونستونت، يعني ما كتبدلش كتبقى ثابته. دونك دابا حسبنا لانويتي، دابا نديرو الطابلو دامورتيزمون. عندنا 5 ديال لي بيريود. Donc période capital
de début de période, l'intérêt de la période, l'annuité et l'amortissement. Donc on a dit période, capital ou la dette, capital au début de période. Il y a intérêt de la période. Ici, annuité versée à la fin de période. L'annuité de la période. Aslan la annuité كتبقى constante كتفيرسي à la fin de période. Et enfin, amortissement de la période. Même l'annuité راه كتبقى constant. Donc عندنا 5 ديال les périodes. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. دوك الانويتي كتبقى ثابته ما كتغيرش، يعني جميع لي بيريود عندهم نفس الانويتي اللي هي اللي خرجت لينا 26000 26379.75 تبقى ثابته. دونك دابا نحسبو الكابيتال ديال العام الاول ديال البيريود الاول هو كابيتال ولا المونطون امبرانتي. لو طو دانتيغي، لو طو دانتيغي ديما العلاقه الانتيغي عفوا هو الكابيتال ديبي دو بيريود كنضربو في لو طو دانتيغي، يعني 100000 لو طو دانتيغي هو 10%. دونك 100000 10% عطاتينا 10000. دونك لامورتيسمون شنو كيساوي لامورتيسمون؟ هيا لامورتيسمون قلنا لامورتيسمون هو لانويتي ناقص لانتيغي، يعني لامورتيسمون ديال هنا لانويتي 26379.75 ناقص 10000 درهم عطاتينا 16379.75. دونك لو كابيتال ديال الديبيت بيريود اللي غنخدمو به هنا شنو هو؟ هو اش؟ هو لو كابيتال اللي قبل ناقص هاد لامورتيسمون، يعني 100000 ناقص 16379.75 عطاتينا 83620.25. ها كيفاش تحسبتو؟ شديت هاد الكابيتال ناقص هاد لامورتيسمون، هذا هو لو كابيتال او ديبي دو بيريود، يعني شحال بقى في الكابيتال. دونك نحسبو ليه لانتيغي ديالو نفس الطريقه ديما. لو كابيتال دو ديبي دو بيريود كنضربو في لانتيغي في لو طو دانتيغي، يعني 83620.25 نضربو في 10% غتعطيني 8368.68 تقريبا. نديرو ماجوراسيون غتعطينا فاصلة 0.25 نديرو 0.3 الماجوري. داكوغ. لامورتيسمون هو لانويتي ناقص لانتيغي، انويتي ناقص لانتيغي، انويتي ناقص لانتيغي، يعني 26379.75 ناقص 8368.03. المهم هنا قاعد نديرو 0.2، هادي ندير فيها 0.2 باش شي واحد يقدر شي واحد يشوف هاد ضربت 10% عطيني 8368.02. ما بغيت هكا عليها تعطيني هادي 18017.73. دونك لو كابيتال ديال ديبيت بيريود هو اش؟ هو الكابيتال اللي قبل هذا ديما قبل ناقص هاد لامورتيسمون، يعني 83600 و 88620.25 ناقص 18017.73. نحسبوها
83,620,65 ناقص 18,017,70 تعطينا دونك غتخرج لينا 65,602,53. دونك خديت هاد الكابيتال ديبيت بيريود ناقص هاد لامورتيسمون. لانتيغي راه كيتحسب على هذا، يعني 65,602,53 نضربوه في 10%، غتعطينا 6,560,25. 6,560,25. دونك l'amortissement هو توجور لانويتي ناقص لانتيغي. ديما لانتيغي كيتحسب على هاد لو كابيتال. دونك يعني غناخدو 26,379,75 ناقص لانتيغي 6,560,25 غتخرج لنا 19,819,5. 19,819,5. دونك هاد لو كابيتال ديال ديبيت بيريود هو لو كابيتال اللي قبل ناقص لامورتيسمون، يعني هاد 65,602,53 ناقص 19,819,5 غتعطينا 45,783,03. دونك لانتيغي ديما كيتحسب على هاد لو كابيتال دي بي وكنضربوه في 10% حيت لو طو دانتيغي 10%، داكشي على حساب. يعني تعطينا هادي نضربوها في 10% 4,578,3. دونك لامورتيسمون ديال هنا هو لانويتي ناقص هادي، يعني 26,379,75 ناقص 4,578,3 غتعطينا 21,801,45. enfin هاد لو كابيتال ديال اخر بيريود هو 4,587,03 ناقص هذا 45,000 عفوا و783,03 ناقص 21,801,45 غتعطينا 23,000. دونك راه خديت هذا ناقص 23,081,850. لانتيغي ديما كناخدو الكابيتال دي بيريود كنضربو في 10%، يعني 2000 هذا نضربو 2398 نقولو 158,15 بحال هكدا. دونك ناخد جوج الارقام الفاصله 26. دابا هاد لامورتيسمون هو 26,379,75 ناقص 2,398,15. دونك 26,379,75 ناقص 2,398 غتعطينا 23,981 تقريبا 6. راه المهم تقريبا راه بحال راه خاصها تكون راه ديما الكابيتال ديال اخر بيريود راه خاصو يساوي لامورتيسمون ديال اخر بيريود. غير هنا غير المشكل ديال الفاصله وصافي، غير هنايا ماجوراسيون بحال هنا درنا ماجوراسيون. هادي بحال دابا قلتي هادي راه دونك الا خدينا هادي راه نقدروا نديرو بحال هكا ماجوري، راه ممكن هاد ماجوري يعني 23,981,6 راه نفسها داكوغ خاصو يكونوا مساويين. دونك هذا هو الطابلو ديال لامورتيسمون هكا كي يتقاد. دونك هذا بوغ هاد لوكا هادي اللي شفنا دابا. نشوفو دابا دوزيام كا حيت بدينا في الاول لوكا ديال رومبورسمون باغ انويتي كونستونت. دابا نشوفو لوكا ديال رومبورسمون باغ امورتيسمون كونستونت. دونك جوج remboursement
par amortissement constant. يعني l'amortissement كيبقى ثابت ما كيتبدلش. Dans ce cas, l'amortissement est réparti de façon égale sur l'ensemble des périodes. Donc, dans ce cas, l'amortissement est réparti de façon égale sur l'ensemble des périodes. Ici, l'amortissement M هي S هو le capital على nombre de périodes. Donc, ici, l'annuité est obtenue par la somme des intérêts et la période de l'amortissement constant. يعني دابا باش نحسبوا l'annuité شنو كتساوي A؟ l'annuité هي تطبقوا ديك العلاقة l'amortissement زائد l'intérêt. l'annuité مثلا ديال واحد البيريود هو اصلا اللي كيبقى ثابته. دونك هكا كنديرو سميتو. دابا نعطيكم ابليكاسيون نخدمو فيها. حنا راه l'amortissement كتبقى ثابته ما كتبدلش. دونك ابليكاسيون نردو البال الا كانت l'amortissement كونستونت هكا كنخدمو. دونك عندنا مثلا un emprunt de 100 000 dirhams est remboursable. Alors, qui goûte les compare amortissement constant remboursable en 5 ans selon le système des amortissements constants. Selon des amortissements constants. Donc, taux d'intérêt annuel 10%. Donc, ici, le capital qui s'appelle 100,000 درهم. N كتساوي 5. لوطو 10%. Donc, نقدروا نجبدوا l'amortissement. L'amortissement قلنا هو le capital 100,000 درهم نقسموه على la durée. يعني 20,000 درهم. amortissement constant جميع السنوات كيكون عندهم نفس l'amortissement constant. Donc نديرو الطابلو d'amortissement. الطابلو d'amortissement راه très simple. Donc هنايا période عندنا capital débit période tableau de capital de débit de période. Ici on dira l'intérêt de la période. Ici annuité de la période et enfin amortissement. Alors l'amortissement pas constant, amortissement de la période. Donc عندنا 5 ديال les périodes 5 ans. Donc 1 2 3 Donc l'amortissement là constant. Amortissement constant 20,000 كتبقى ثابته ما كتبدلش 20,000 جميع السنوات 20,000. Donc dans ce cas راه كتلقاو بان لو كابيتال كيكون décroissant ينقص بديك l'amortissement. Donc le capital الاول هو 100,000 درهم تابعوا معايا مزيان. l'intérêt 100,000 10% يعني عطينا 10,000. l'annuité كيفاش كتحسبوا l'annuité؟ l'annuité هي العلاقه ديالها قلت لكم
لانويتي هي لامورتيسمون زائد لانتيري، يعني لانويتي ديال بيريود 1 20,000 زائد 10,000 هي 30,000. دونك ديما لو كابيتال ديال ديبيت بيريود هو الكابيتال اللي قبل موان لامورتيسمون، 100,000 ناقص 20,000 80,000. هنايا لانتيغي غتحسب في 10% على هاد الكابيتال، 80,000 في 10% 8,000. لانويتي 20,000 زائد 8,000 28,000. دونك لو كابيتال دو بيت بيريود هو هذا ناقص هذا، ديما لو كابيتال اللي قبل ناقص لامورتيسمون اللي قبل، 80,000 ناقص 20,000 هي 60,000. لانتيغي ديما لو كابيتال ديال بيت بيريود، الكابيتال لانتيغي ديال واحد البيريود هو لو كابيتال ديال ديك البيريود في 10% في لوطو دانتيغي، يعني 6,000 60,000 10% 6,000. دونك لانويتي هو لامورتيسمون زائد لانتيغي يعني 26,000. دونك إيسي لو كابيتال ديال هاد البيريود هو لو كابيتال اللي قبل ناقص لامورتيسمون، يعني 60,000 ناقص 20,000 40,000. دونك لانتيغي 40,000 10% 4,000. دونك لانويتي لامورتيسمون زائد لانتيغي 20,000 زائد 4,000 24,000. اي اونفان اخر كابيتال 40,000 ناقص 20,000 هي 20,000. وديما اخر كابيتال خصو يساوي اخر امورتيسمون. دونك هنايا لانتيغي 20,000 2000 درهم، هنا لانويتي غادي يخلص 22,000. يعني ان هاد السيد بهاد السيستيم ديال لامورتيسمون كونستون، يعني ها هو لانويتي اللي غادي يخلص، راه سون دي زانويتي اللي هما كيلكم مبدلين. داكوغ. المهم هادشي اللي كاين عندنا في الدرس ديال لي زومبران انديفي، هادشي راه تري سامبل. بالنسبه للوكا ديال الامبران اللي هو كيكون الغومبورسمون اللي كيكون في الغومبورسمون اللي كيكون ان سول فوا، هذاك راه ساهل. ان سول فوا مثلا قال لكم ان سول فوا، هذاك الغومبور مثلا نشوفو نعطيكم لوكا باغ اكزومبل ديال ان سول فوا، راه الطابلو دامورتيسمون راه الي سامبل، يعني الكابيتال انيسيال كيبقى نيت هو سي زيرو كيبقى ثابت ما كيتبدلش. لو طو دانتيغي حتى هو اكسيتيرا. المهم هذا هو اللي كيتخدم. جيسبيغ انكم استفدتوا. المهم ان شاء الله نخدموا دي زيكزارسيس في هذا الشيء في القريب العاجل. دونك او ريفوار، السلام عليكم.